السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم هاد الوصفه تاع البقلاوه كاخر حلوى لسنه 2021. درت لكم يعني بزاف حلويات وختمتها بالبقلاوه. هاد البقلاوه هاد المره ما درت لهاش، ما طيبتش الجوز مع لاباط، يعني طيبتها البقلاوه هكاك وكي طابت جيت زينتها، نص زينتو كيما راكم تشوفوا لي فخوي ساك، ونص زينتو بحبه جوز. يعني مر ما طابت البقلاوه حكمت جلوكوز، يعني هو شراب الجلوكوز اللي يجي هكا يتلاصق كيما درنا في الفيديو تاع الكفته. يا اخي الكفته لصقنا لها بالجلوكوز هكا حبات على الجوز. في بداية الفيديو حبيت يعني إذا حبيتوا تزوروا قناة الأخت حنان سليماني، هذه درت لها دعم من قبل، هذه دارتها كي أختي. يعني تغيظني كيفاش قناة كيما هذه ما عندهاش تفاعل، يعني تجتهد بزاف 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 على قناتها. نتمنى تزوروها، وإذا عجبتكم يعني عاونوها بأبوني. وما نطولش عليكم، نبداو في الوصفة تاعنا. أول حاجة واش نحتاجو 3 كيلات ونص فارينة. أنا استعملت فارينة السيم، فوالا كيما راكم تشاهدوا. عندي السمن يعني كيلة ناقصة أسبوعين تاع سمن وزبدة دايبة. غلبوا السمن على الزبدة. الكيلة هذه هي اللي كيلت بها، لك وتشوفوا فيها نتوما ديروا بول تاع شوربة ولا أي حاجة، فهمتوني؟ هاي ليك لافاغين قلت لكم درت سيم، على بالي بلي تحوسوا تفهموا على هاد لي مارك اللي خدمت بهم. وقلت لكم درت كيلة ناقصة أسبوعين سمن وزبدة دايبة وباردين. أنا السمن استعملت المرجان والزبدة درت ماني. انا في الاورينتال ما نكذبش عليكم، ماذا بيا تشوفوا كامل لي مارك، باسكو كما يقولوا هاد العفسه تعاون. عندي حبه بيض، عندي ملعقه صغيره تاع لافاني، رشه ملح، وعندي نص كيلة تاع المايزينا. يعني 3 كيلات ونص هادوك، النص كملناه مايزينا، 3 كيلات ونص فارينه، نص كيلة مايزينا، ونطمو بالماء والماء زهر دافيين. اول حاجه نسبقوا نديروها نغربلو هذيك لافارين تاعنا، نغربلو كلش باش العجينه تاعنا تجينا ليس، حتى الملح وغربلتو. إن عندكم الملح رقيق راح يكون أحسن. بهذه الطريقة يعني لافارين مخرج منها والو، مايزينا، لافاني، ونضيفوا الملح. قلت لكم غربلته باش تجيني العجينه ليس. دوك نوريكم العجينه كيفاش جاتني ليس. بعد نخلطهم، بعد ندير حفره في الوسط ونضيف ليدام تاوعي. كما قلت لكم انا مستحسن يكونوا شويه باردين، ماشي لازم يكونوا باردين بزاف، باسكو انا توجور ليدام نخلط معاهم شويه ما. هاد الحركه تاع ديروا مع ليدام الماء راح تخلي لاباط تاعكم ما تجيش فيها براكس. واش صافا تقولوا نتوما براكس؟ هذوك الكويرات، هذوك الكويرات ماشي ملاح يكونوا في لاباط تجي صامطه. كما قلت لكم ديروا حبه بيض. هاد الحبه تاع البيض كما كنت قلت لكم ديجا في الجروب تاعي علاش نديروها، راح تساعدنا دوك نكون نخدم تشوفوا قراف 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 تجعد شغل الاستيكي. كنت حاكمه في السنيوه نجعد فيها وما تقطعت ليش. كملوا الفيديو تشوفوا. ولا غير كنت نحكمها نجعد فيها عينك هكذا، والله ما تقطعت ليه. دوك بعينكم راح تشوفوا. زعما هاد الحبه بيض راح تعطيها لون شباب كما شفتوا في الفيديو، جا لونها شباب، وراح تعطيها كما يقولوا تولي الاستيكي. بعد ما تنطم بهذا الشكل ضروري نعجنوها مده دقيقه. مر ما نعجنوها مده دقيقه باش تولي لنا ليس، نغطيها ونخليها ترتاح مينيموم ساعه. هذه باش يعني تحصلوا على ريزولتا شابه. ولا كنتو معليش الا كنتو مزروبين نص ساعه تكفي كما راكم تشاهدوا. دوكا راح نخدموا الحشو مع بعض. بون السنيوه تاعي تاع 40 على 30 سنتيمتر، احتجت ليها كيلو، سواء لوز ولا كاوكاو ولا واش حبيتوا. شوفوا نعطيكم برك نصيحه، اذا استعملتوا الكاوكاو لازم تحمصوه، اذا استعملتوا اللوز لازم تحمصوه ثاني شويه ماشي بزاف. صح الجوز ما لازمش يتحمص بزاف، حمصوه يعني شويه دخلوه تمتم وعاودوا خرجوه. الوغ عندي كما قلت لكم كيلو و400 غرام تاع المكسرات. دوك سا ديبون نتوما واش درتو، كاوكاو ولا لوز ولا جوز ولا واش حبيتو. عندي 3 كيلات تاع زعما نقولوا تاع الحشو تاعنا، بنص كيلة تاع السكر. ما لازمش يكون فيها بزاف السكر. انا في هذا الكيلو و400 غرام درت غير 350 غرام تاع السكر، رشه تاع القرفه، ونبدا نرمي في هذاك ماء الزهر. دوك لازم نخلطهم مع بعض قبل ما نضيف ماء الزهر حتى نتحصلوا على خليط يكون مفركت، زعما ماشي عجينه كيما الطعام.
طعام مشمخ. وانا توجور ندير 2 مغارف كبار تاع السمن داخل لافاغس. راني نهضر بزاف، الفيديو طويل لازم نشرح فيه بزاف. انا الحلويات التقليديه نحب نهضر ماذا بيا نشرح لكم كلش باش ما تراطيوش لاغوسات. البقلاوه تاعي يعني الحمد لله ما كاش اللي شكالي منها ولا قالي ما خرجتليش. توجور يحطوا لي واحد السنيوات في الجروب، يعني نقول ما شاء الله تبارك الرحمن بزاف شابين. كما راكم تشوفوا ضفت هذاك السمن 2 مغارف كبار تاع السمن، وجيت نلم ماشي نلم يعني نضيف المازهر حتى نتحصل على خليط يتجمع ويتكسر. اللوز ولا الكاوكاو تاعكم ما ترحوهش خشين بزاف باش كي تقطعوا البقلاوه يكون الشكل تاعها شباب وما يكونش مزربع بزاف. فوالا تتجمع وتتكسر. بعد ما كملت الحشو تاعي كما راكم تشاهدوا، حكمت العجينه تاعي قسمتها على 10. مالوغوزمون بعد ما كفاتنيش من الفوق كفاو جاوني غير 4. ليسونسيال نتوما تحتاجوا 5 من تحت 5 من الفوق. راح نحكي لكم اول حاجه على هاد لاباغاي تاع البلانيت سيت. كان جابها لي واحد الاخ انا صراحه ما نعرفوش، بعث لي قال لي نبعث لك شوفي لي ماشين اذا عجبوك يعني ديري لي بوبليسيتي باش الناس تشري عليا باسكو انا نوفو ماريي. يعني حكيت لكم يعني ما فيها حتى احراج ولا السيد ولا الشخص راهو يسترزق نستعرف به خدام رجال سيدهم ويعني شابو كما يقولوا. سيتها قلت له ما كاش مشكل خويا نسيي الالات تاوعك اذا جتهم ملاح ماشي كاع مشكل. انا اصلا علاش شواتهم شوفوا الباتور تاعي خي بلانيت سات كي شتو جاب لي هذه بلانيت سات تاني بانينوز، جاب لي بانينوز وجاب لي ماشينه تاع البقلاوه. قلت له نسييهم سيتهم في زوج لقيتهم النتيجه تاعهم هايله. قلت له ماشي مشكل خويا راهم راح نخليه لكم في صندوق الوصف الرقم الهاتف تاعو راهو يبيع كلش اشواغ حبيتو ماشينه تاع بقلاوه بلاندر ميكسر يبيع كلش. هذه هي اذا حبيتوا تزوروا يعني الصفحه تاعو ولا تعيطوا له في التليفون انا نخليه لكم. ربي يوفق كل واحد راهو حاب يسترزق. هذا واش نقول لكم. دوك راني نفتح فيها كما راكم تشوفوا. شوفوا لاباط شحال جات لي ما شاء الله. تبعوا برك الخطوات اللي عطيتهم لكم. واش حبيت نقول لكم، شوفوا تبقاو تحلوا فيها بشويه بشويه تنقصوا الارقام حتى تلحقوا للرقم الاخير قاعيتك. انا بقيت نحل حتى لحقت للاخره كامل. كاين دي ماشين الاخره تاعهم تكون بزاف رقيقه تكون شفافه ترونسبارونت تولي تقطع. الا شفتوا الاله تاعكم من هذاك النوع ديروها ما قبل الاخير. كل وحده تعرف الاله تاعها. المهم دوك لازم نسحقوا البقلاوه تاعنا يبان فيها لو بلان دو طرافاي تاعنا. واكيد اللي ما عندهاش اله قلت لكم راح نخلي لكم الرابط تاع الفيديو السابق اللي كنت درت لكم البقلاوه بدون اله يعني تحلوها بيديكم. انا بالعاني هاد المره درت لكم باش تشوفوا بلي لا ماشين يعني تخدم تري بيان. شوفوها ما تروحش ميم با كوتي ولا بخون هذه طويله يعني كي تكون ما من الحلواجيات اللي ما فين يطيبوا على بالهم باللي قد ما تكون هذاك الشريط طويل قد ما يكون كاين ريسك انه العجينه تروح لكم تكودي. دوكا راح نقيس لكم السنيوه باسكو على بالي بلي هذه هي الحاجه اللي كامل تحوسوا عليها. عندنا 30 على 40 سنتيمتر. شوفوا معايا هذه الكميه خرجت لي 60 حبه. ندهنوها بالسمن ونجو نديرو كما قلت لكم 5 من تحت 5 من الفوق. هكذا نديرو وحده بالعرض بعد نديرو وحده بالطول بعد وحده بالعرض بعد وحده بالطول توجور نخالفوهم. وما بين كل طبقه ندير السمن ونرش شويه مايزينا هكا. انا كي نفتحها بالحلال ما نديرش هاد العفسه تاع المايزينا باسكو اصلا العفسه تاع الحلال كي تحلوها بالحلال يخديروا وحده فوق وحده وتكثروا شويه مايزينا بيناتهم باش ما يلصقوش. تسمى هذيك المايزينا اللي كنا درناها كي نكونوا نفتحوا راح تكون كافيه. مي هذه اللي نحلوها بالماشينه نو ما تحتاجش بزاف مايزينا كي نكونوا نحلو. كما شفتوا درت طبقات تاوعي كامل بعد درت شويه سمن. انا توجور ندير السمن قبل ما ندير الحشو مي ما نكترش. بعد نجي ندير الحشو تاعي ونزربعو هكا بارتو كي نتاكد باللي راهم كامل نيفو واحد يعني ما كاش جهه هابطه وجهه طالعه. انتما نبدا نضغط شويه لازم تضغطوا شويه ما تعبزوهاش بزاف بزاف مي لازم نساويوها بهذه الطريقه.
دوكا نجي كيف كيف بالطول بالعرض بالطول بالعرض حتى نكمل كامل الورقات التوعي. هي لو كان درت لها 5 ولا 6 تاع الاوراق من الفوق تجي. هاي شوف كيفاش راني نجعد فيها ما تقطعش. دوك مازال زيدوا تشوفوا في الفيديو الاخر. قلت لكم تجي يعني مورقه اكثر. انا الكيله اللي درتها ما كانتش بزاف كبيره تاع باسكو ما نكذبش عليكم كنت كل ما ندير بقلاوه يقعدوا لي بزاف لي شوت وكامل. هاد المره استغليتها كامل ما قعدوش كامل لي شوت. بون انا الاخرانيه انا نستعمل هذه الطريقه. ولا حبيتوا تكملوا ديروها كيف كيف بالماشينه ديروا. انا توجور نخلي وحده نحلها بيدي باش تجيني على وجه، يعني وجهها شباب. بعد نحكم الرولو تاعي ونروليها عليه. بالنسبه لي ما عندهاش هاد اسمو دير مونش بالي تقطعو. انا قبل ما نشري هذا كان عندي مونش بالي. نحكم السنيوه تاعي. شوفوا كيفاش نجعدها. لو كان جات العجينه ماشي مليحه امبوسيبل راح تقدروا تجعدوها بهذه الطريقه. شوفوا تقولي تاع المسمن. شوفوا كيفاش راني نجبد فيها. هاد الحبه تاع البيض هي اللي دير هاد لافيه. بعد نحي انا قبل ما نحي لها هاد الاطراف خليوها يا ناس تستنى البقلاوه تاعكم 4 ساعة ولا 20 مينوت باش تقطعوا لها الاطراف. باسكو لو كان ما تستناوهاش هذيك 20 مينوت كي تقطعوا لها هذوك الاطراف تتقلص في لي كوتي تتكمش. باسكو علاش لاباط تاعكم كانت مخدومه ما عطيتولهاش الوقت تروبوزي. دوكا قطعوا بيديكم ولا بالطابع ولا ديروا مسطره ولا قطعوا كارط ولا على القد اللي حبيتوه تاع البقلاوه. انا عندي الطابع نقطع بهذه الطريقه. انا صراحه هضرت بزاف باكم حتى تقطع لي التنفس. معليش دوك لازم نهضر بزاف باش تفهموني مليح مليح مليح. واكيد الا كان عندكم كاش تساؤل خلوه لي في التعليقات ماشي كاع مشكل. نحكموا من الفوقان نديروا السمن. لا ضروري مور ما نقطعوها نديروا السمن باش هذاك السمن يعطينا وجه شباب ويدخل تاني في الوسط ما بين الطبقات. ندخلها طيب انايا البقلاوه تاعي على نار انا نديرها على 150 160. كل وحده تعرف الفرن تاعها ما يكونش ناقص كاع يتيك. ما يكون لازم يكون ناقص ضروري. انا نديرها طيب ساعه ونص هكاك. الا خدات لكم ساعه زوج سوايع معليش. انا طيبتها على ساعه ونص. هذه ساعه ونص كانت طابت لي البقلاوه. وخدات لي العسل كيلو ورطل يعني باطا ورطل. انا استعملت هذاك العسل تاع المرجان باسكو نحس فيه لوغو تاع عسل حر. نتوما استعملوا اي عسل متواجد عندكم. مانيش ندير لهم في لا بوبليسيتي. ديروا اي سمن حبي اي عسل بليتو حبيتو. قلت لكم انا نحب المرجان باسكو يجيني فيه لوغو تاع عسل حر. وكل واحد اكيد يدير الماركه اللي تعجبه. بون الوغ جيت نحي لي شوت كيما راكم تشوفوا. اصلا ما خرجتليش بزاف لي شوت كاع هاد البغلاوه. نحكم انا عندي هاد القطاعه شحال تساعدني في البقلاوه. لو كانت تخطيني نضيع. دوك نوريكم كيفاش جات البقلاوه من تحت. جات الله الله محمره. شوفوا حبيت نطول لكم بزاف في الفيديو. راني نسي في لافان نجرب نجري باسكو الفيديو كان شويه طويل. انا البقلاوه من الحلويات اللي نعشقها نموت عليها سواء من جهه البن ولا من جهه خدمتها تجيني خفيفه من جور نحب خدمتها. دوكا هنا واش عندي هادوما كيله تاع العسل مع كيله تاع الجلوكوز راح نلصق بهم المكسرات ومن بعدا. بصح هاد الجوز انا راح نلصقو غير بالجلوكوز. شراب الجلوكوز راه يتباع في كاع الحوانت ما كاش اللي ما عندوش جلوكوز. وعندي الجوز بيان سور. نحكم مغرفه ولا موس ولا اي حاجه. هي الموس يساعد خير. نديرو شويه جلوكوز ونلصق الحبه جوز تاعي. راح تجي شكل تاعها بزاف شباب خير من اللي كيطيبوها معاها. حبيت نفيدكم يعني بهذه المعلومه. اذا حبيتوا اذا عجبتكم اكيد نص راح نديرهم هكا بالجوز والنص راح نديرها بالمكسرات وحبه كرز مجفف. قلت لكم راح نلصقها بالكيله تاع العسل مع كيله تاع الجلوكوز بهذه الطريقه. كما كنتم تشوفوا خرج لي كميه كبيره ومازال ما درتش غير هادو. مازال عندي سنيوه ولا هيك نص سنيوه من هيك. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الوصفه تاعي اللي درتها لكم تاع البقلاوه الجزائريه.
كنت شاركت معكم عدة وصفات تاع بقلاوة. باذن الله ان شاء الله راني ناويه ندير لكم بقلاوه بلا باتافيلو في اللي تتباع برا، باسكو على بالي بلي كاين بزاف عندهم مشاكل معاها. ندير لكم بزاف اشكال تاني بها. بالعقل بالعقل ان شاء الله نديرو كامل الوصفات اللي راكم حابينهم. حنا العيد بلا بقلاوه ماهوش عيد. البقلاوه والمقروط لازم يكونوا حاضرين في المائدات تاعنا. اسمحوا لي طولت عليكم الفيديو هذا تاع اليوم، حبيتكم تخرجوا يعني فاهمين كلش في الفيديو تاع اليوم على البقلاوه. يعني من اللي عندها عقده من البقلاوه ان شاء الله يعني من اليوم تولي ديرها بيان. كما راكم تشوفوا البقلاوه جاتنا على حبه، والحشو تاعها جا حاكم روحه، ماشي هذاك اللي مزربع، باسكو الحيناش بزاف خشين. هو ما لازمش يكون رقيق بزاف وما لازمش يكون خشين. باش يجي على هذا الشكل راح يجي معسل من الداخل ويجي حاكم روحه وشباب كما راكم تشاهدوا. انا البقلاوه خبيتها كيما راكم تشوفوا في باطا هكا هادوما، باسكو ما نحبش نديرها في بورط مونجي. لو كان نديرها في بورط مونجي ونغلق عليها في باطا تاع بلاستيك راح تطرى، وانا نحبها شويه تقرمش، ما نكذبش عليكم. واكيد كل واحد والجو تاعو. ما عليا غير نقول لكم بقاو على خير اعزائي، وصحه عيدكم، وتهلاو في روحكم بزاف بزاف، والسلام.